المطبخ المصري القديم. حافظ المطبخ المصري القديم على استقرار كبير عبر القرون، ولهذا ما زلنا نجد تشابها بين مطبخهم واليوم. كان الخبز وبيرة الشعير أساس الغذاء، مع الخضر كالبصل والثوم، والفواكه كالتمر والتين. النبيذ واللحم كان للمناسب الدينية عند العامة، ولكن الطبقة الحاكمة تناولتهما أكثر انتظاما. السمك واللحم والدجاج أكلت بطرق عديدة: تجفيف، طبخ، والشوي على الشواية.